Salut à tous. Aujourd'hui, on va traiter l'ajustement linéaire par la méthode des moindres carrés. Donc, علاش la méthode elle est très importante حيت كتأسوري لينا واحد 1 point حتى ل 1 point et demi des fois 2 points في la note générale ديال le cours ديالنا. De 1. De 2, elle est très facile. Donc, il a maîtrisé la technique. Il a مشيت للناسيونال غادي نخدمها facilement. Donc, on va commencer par un petit exemple. Le tableau suivant présente l'évolution de la consommation d'un ménage en fonction de revenus en milliers de dirhams. Je ne dis en milliers de dirhams. C'est-à-dire que هاد 5 اللي كاينه هنايا مش كتعنيناش 5 كتعنينا 5000 dirhams اللي كتخلينا نديرو 3500 dirhams de consommation. 7000 dirhams كتخلينا نديرو 4500 dirhams de consommation. إلا خلينا لو طابلو هكا تقدر في هاد لو كاي يبان كاينه une relation positive, c'est-à-dire qu'une augmentation du revenu en passant de 5 à 7, la consommation a augmenté de 3,5 à 4,5. Donc, on a 4 questions. La première question, c'est représenter ces données dans un graphique. Y a-t-il une dépendance entre les deux variables? Déterminer la droite d'ajustement linéaire. Calculer la consommation prévisionnelle de l'année 2018, sachant que le revenu prévisionnel est de 9500 dirhams. Commençons par la première question. Donc, درنا le revenu les abscisses, c'est XI, et la consommation les ordonnes, c'est-à-dire YI. Donc, je نلاحظوا بأن la consommation كتزاد il Z le revenu. En passant de 5000 dirhams à 9000 dirhams, la consommation a passé de 3,5 à 5. Donc, هنايا la consommation تزاد. Donc, غير من هذا لو غراف نقدروا نقولوا علاش حيت كاينه واحد لا سي كوم سي هنا كاينه الا جينا نرسموا مثلا واحد لا دغوات هنايا ما بين هادو كاملين كتبان بحال كاينه واحد une augmentation positive ديال le revenu مع la consommation. Il a dit le revenu que de la consommation. Et c'est logique حتى في la réalité. Donc, واش كاينه une relation il y a une dépendance entre les deux variables car la consommation varie en fonction du revenu. D'abord, on va passer la droite d'ajustement linéaire. اللي هي y est égal à x plus b. Donc, حنا اش اللي مطلوب منا؟ مطلوب منا نحددو a et b. هادو هما اللي كنسميهم لي بارامتر. هادي سي لا بونت وهادي سي لا كونستانت. حنا كل وحده غنشوفو لا سينيفيكاسيون ديالها. دونك اشنو كنقصدو بهاد y تاكل اكس بي؟ هي واحد ليكواسيون اللي كتخلينا نفهمو بحال لا لوجيك ديال لا غولاسيون اونتر دو فاريابل. ما تخلعوش لي في هادشي كامل. سي تري فاسيل. علاش؟ حيت هاد سيغما اكس اي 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 ساهله باش نحسبوها. سيغما اكس اي على بويسونس دو حتى هي ساهله باش نحسبوها. ان سي ليفيكتيف توتال. اشنو كنقصدو بالليفيكتيف توتال؟ هي شحال من اوبسيرفاسيون عندنا. الا عقدتو على لو طابلو الاول اللي كان عندنا غادي نرجعو ليه. كانوا عندنا 4 ديال لي زوبسيرفاسيون. كان عندنا لوبسيرفاسيون ديال 2010 2012 2014 2016. c'est-à-dire que عندنا في لو نومبر عندنا ان 4 اوبسيرفاسيون ولا 4 années ولا 4 éléments à traiter. دونك باش انا نجيني نحفظها ساهله اشنو عندي هنايا؟ عندي هنا سيغما اكس اي دونك غادي ندير اكس بار y بار. كان عندي هنايا سيغما اكس اي على بويسونس 2 غتكون عندي هنايا اكس بار
à la puissance 2. دونك بحال كندير نفس الحاجة مع هاد الموا، وديما عندي ان، كيما عندي ان الفوق عندي ان لتحت. دونك حتى لا لوجيك سي تري سامبل باش نعقل عليها. اكس اي يكغيك اي معها ناقص ان اكس بار يكغيك بار، سيغما اكس اي à la puissance 2 معها n x bar à la puissance 2. X bar et y bar, ce sont les moyens arithmétiques. Donc n, l'effectif total. X bar, y bar, ce sont les moyens arithmétiques. Les moyens arithmétiques باش نفهموهم ساهلين. وبحال مثلا الا جبت مثلا في l'examen الاول جبت مثلا 11، l'examen الثاني جبت 15، l'examen الثالث جبت مثلا 19. Donc 11 plus 15 plus 19 divisé par 3 c'est 15 je pense. Donc هنايا كنقول هادي هي لا موين. دونك اون موين جي يو في هاد لا ماتيير 15، ولكن انا جبت في الاول غير 11، وفي الثاني جبت 15، وفي الثالث جبت 19. دونك سي كوم سي جبت فيهم كاملين 15. هذا هو المعنى ديال الموين اريثميتيك، ولا هذا هو الموين جينيرال ديالنا. دونك بور كالكولي سيغما اكس اي كنحط ان طابلو هنايا. هادو طابلو نقدر نديرو في الوساخ ديالي باش يسهل عليا الخدمه. اول حاجه كنحط هنا هي اكس اي، وكنحط موراها ايكغيك اي، وموراها اكس اي ايكغيك اي. الا عقلتو على لو طابلو الاول حطيتهم بالترتيب كما محطوطين 5 6 7 9 3.5 4 4.5 5. حسبت هنايا التوتال ديالهم. دونك هاد التوتال هو اللي غادي نعتبرو حنايا مثلا سيغما. دونك هيا عندي سيغما اكس اي، هيا عندي سيغما ايكغيك اي، هيا عندي اكس اي ايكغيك اي. هي 5 مضروبة في 3.5 تعطيني 17.5. 6 fois 4 c'est 24. 7 fois 4,5 c'est 31,5. Et ainsi de suite. Après je passe à xi à la puissance 2. C'est 5 à la puissance 2, 6 à la puissance 2, 7 à la puissance 2 et 9 à la puissance 2. كنجمع لي توتو كاملين. دونك عندي التوتال ديال xi ديال y ديال x y وديال x i à la puissance 2. هذا راه ما كاينش الا درت مثلا 27 à la puissance 2 راه ما غتعطينيش 191. دونك خاصني نحسب كل واحد بوحدو. Après je passe les moyens arithmétiques. La moyenne arithmétique de la consommation هي sigma n xi على n كما قلنا n عندنا واحد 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 واحد. سي بون. دونك 27 هي عندي هنايا قسمتها على 4. 4 سي لو نومبر ديال لين اللي عندي. سي لا ميم شوز درت مع y i. دونك ابخي بقيت غادي باش ندوز نحسب ا هنايا سيغما اكس اي y i هي اللي حطيت هنايا. دونك سيغما اكس اي y i. ابخي درت موان، حليت القوس باش نتفادى المشاكل ديال لي موان لي بليس. ابخي نشوفو ان اكزومبل اللي فيه لي موان لي بليس كتار باش نعرفو هاد الاقواس راه ضروريين بزاف لينا. 4 سي ان سي لو نومبر ديال اللي عندنا كما كتلاحظوا، فوا 6,75 اللي هي اكس بار. Et après, y bar اللي هي 4,25. عاد باش دزنا السيغما اكس اي على بويسونس 2 عاوتاني ان اكس بار على بويسونس 2. اكس بار على بويسونس 2 الا كنت خدام في الكالكول ديالي خاصني ندير هذيك، نفتح القوس ندير لا فالور ندير لا بويسونس 2 ونسد القوس باش ما تحسب لياش حيت كاين دي كالكول اللي كيحسبوها مع 4 ولا كيجمع لك كلشي. ابخي لقينا ا كتساوي 0,37. اشنو كتعني لي هاد 0,37؟ هادي هي لا بونت. بحال دابا مثلا الا رجعنا لهداك الطابلو اللي كنا شفنا واحد تقريبا داير بحال هكا. دونك لا بونت بشحال كيطلع هي 0,37. يعني باغ اكزومبل الا تزادني 100 درهم في الغوفوني غادي نزيد الكونسوماسيون ب 37 درهم. باش عرفتها 100 مضروبه في 37 0,37 باردون. دونك
Après, ندوز ل B. B هي Y bar moins A fois X bar. Donc, هي A حطيتها بلاصتها X bar هي حطيتها بلاصتها. خرجت ليا 1,74. اشنو كتعني ليا هاد B؟ هاد B normalement, إلا كان le revenu ديالي كيساوي 0, la consommation ديالي غتكون كتساوي 1740 dirhams. يعني اشنو كيعني هادشي؟ يعني si seulement j'ai pas de revenu, je vais consommer 1740 dirhams. هادي سي ان بو بحال شي حاجه اللي ما مفهوماش، ولكن شنو هي لو كا ديال لي زيتيديون ولا لي زيليف ما عندهمش ان ريفوني، ما عندهمش واحد لانديبوندونس فينانسيير، مي كوميم ils consomment et peut-être ils consomment plus que leurs parents. C'est pour ça كنقول بان كاينه واحد لا كونسوماسيون كي نو ديبون با او ريفوني. راه واخا ما يكونش عندنا ان ريفوني راه بوتيتر نقدروا نكونسومي. هذه هي لا كونستانت وهذه هي لا بونت. دونك A la pente, B c'est la constante. هذه كاين شي حاجه اللي انديبوندونت على الفاريابل، بحال مثلا لو شيفر دافير. لو شيفر دافير تنقولوا الا زدت لا بوبليسيتي لو شيفر دافير لوجيكمون خاصو يتزاد. مي ايماجيني ما درت والو في لا بوبليسيتي، نقدر نبيع واخا ما درت والو في لا بوبليسيتي. D'abord, on va passer la consommation prévisionnelle de l'année 2018, sachant que le revenu prévisionnel est de 9500 dirhams. On a la formule. Donc, c'est la consommation. C'est la consommation. C'est le revenu. أنا ما غنحطش هاد 9500 كامل. علاش؟ حيت أنا الكالكول درتو à la base ديال le revenu en milliers de dirhams. Donc, on va remplacer X par 9,5. Le revenu en milliers de dirhams. Mais عطاتنا هاد 5255 dirhams. Yani pour l'année 2018, la consommation prévisionnelle pour un revenu de 9500 dirhams et de 5255 dirhams. يعني إلا وصل le revenu ديالي 9500 درهم، من المتوقع أن الاستهلاك ديالي أو لا كونسوماسيون ديالي توصل 5255 درهم. دونك إلا بغينا نديرو واحد الريكابيتولاتيف اللي هو خفيف ظريف، نقدروا نقولوا بأنه هاد لا فورمول كتمكننا nous permet de faire des prévisions. هاد لي بريفيزيون تيكونوا سوا قراب للرياليتي سوا يقدروا يكونوا بعد، مي سا ديبون ليكزاكتيتود ديال لي زانفورماسيون اللي حنا عطيناها لهاد لا فورمول. مي كوميم كتساعدنا ان تكون عندنا واحد لا فيزيون على لو فيتور ديالنا، سورتو سي بور لا كونسوماسيون باغ اكزومبل بور لو